أنت السلام، منك السلام، أنعم علينا بالسلام. أنت السلام، منك السلام، أنعم علينا بالسلام. أنت الكريم، أنت العظيم، يا ذا العلا، يا ذا المقام، أشرق لنا شمس السلام وطمئن القلب المضام، وارفق بنا وارحم بنا وامنن علينا بالوئام، واكتب لنا سبل السلام. طارت الطيارة، طارت الطيارة، طارت، طارت الطيارة، طارت الطيارة، طارت، شالت الإشارة. طارت الطيارة، طارت، جابت ليها غارة. طارت الطيارة، طارت، بابنوسة بارة. طارت الطيارة، طارت، ضربت البيارة. طارت الطيارة، طارت، ضربت العمارة. طارت الطيارة، طارت، كتلت البشارة. طارت الطيارة، طارت، كتلت البشارة. طارت الطيارة، طارت، هتكت الستارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ال vlog راح نبدي من هسه. لازم اذب الزبل، طبعا هاي مهمتي دائما وانا رايح للجامعة. ويلا تعالوا وياي. والله على الحر هذا يحتاج لها مسبح ويجي دق سبح سبح واغوص وتحس وراها شعور حلو. هذا ايش قد غبي هذا؟ قرآنا عربيا الناس لا يشكرون. وصلت للجامعة. هذا قسم من أقسام الجامعة، شوفوا يمين يسار. تعتقدون منو راح يفوز بالانتخابات؟ أنا أعتقد هذه اللي هي هيلاري كلينتون. اكو ناس يعتقدون هذا الأجرب. حبيت أقول لكم على سالفة امتحان اليوم. طلع اليوم عندي امتحان، البارحة كنت غايب ما كنت أعرف. كاختصار مادة ال government والرياضيات احتمال أجيب بيهم اثنيناتهم صفر zero وراح أرسب بيهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله أنا هسه كلش حزين وعصبي، هذا اللي يصير بيه والله العظيم كله بسبب الفلوقات. أكثر شيء نسبة كبيرة كلها بسبب الفلوقات. الفلوقات ماخذة نص عمري، ما أعرف شنو الحل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حتى الكاميرا وقعت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يلا على الأقل دا أتعلم، أخطأ وأتعلم، هي هاي الحياة. شوفوا هاي المنطقة الخرافية صايرة ورا الجامعة على طول. اكو هناك مصطبة، قاعدة كراسي ومنطقة مال التنزه، تقول مال غابة ما ادري شنو هاي. لا، يحتاج لنا فد يوم نجي هنا ونسوي فيديو نسميه ضعت في الغابة 2. نمت بالجامع تقريبا ساعة ونص، واحتمال كبير هسه وقت class الرياضيات، واحتمال كبير اكو هم عندي امتحان. وهذا هم الارنب، لا حول، كل ما احكي يطلع لي الارنب. انا قصتي قصة، هذا القلم مو مالتي وهاي الورقة مو مالتي، واخذت ورقة ثانية من وحدة، وطلع عندي صدق امتحان رياضيات ما صورت لكم طبعا، وما اعرف والله قالا بالا برتقالة، يلا هذه يلا هذه اختار هذه، وما اعرف شلون راح ما ادري على الله، ما ادري اذا راح انجح او لا، بس الله المستعان. سامحوني لازم شوي اطلع لكم حياتي الحقيقية. هي هاي حياتي الحقيقية، مو كلها سعادة وفرح وونسة، ثاني مخبوص وراح ارسب والله المستعان. بس ولانه انا اخذت من هذه البنية السودانية وياي بالصف ورقتين من هذه السكانترون اللي هي مال الامتحان، وهاي الاوراق شوية غالية، وهي السودانية هنا انا قلت لكم حالتهم مو زينة، فراح اعطيها دولار كامل، وهسه انا مستعجل اصلا، حتى القلم لازم ارجع اخذه من السيارة. للاسف دورت هاي البنية ما موجودة. ها هي الدولار احطه بجيبي، شو اسوي؟ وليش كل ما احكي يطلع لي ارنب ما اعرف. انت تعال صيدك هسه. شوفوا الجامعة ايش قد فارغة، ماكو اي احد، بس انا بوحدي، بس انا فرحان كلش. هسه راح اقول لكم ليش انا فرحان كلش، لانه هذا الامتحان هسه اللي عدته ركزت بيه تركيز مو طبيعي، مع انه انا ما دارسه والله العظيم، يمكن ما فاتح الكتاب. وباذن الله تعالى الا اجيب علامة B، اقل شيء B باذن الله. شديت حيلي، ركزت بيه، وراح اجيب درجه كلش حلوه. تاكدت انه ناجح، قبل شوي كنت متاكد راسب، لانه ما عبالي راح يعيد لي الامتحان. ما اعرف شلون قبل انه يعيد لي الامتحان، والله ما اعرف شلون. بدا يرجع لي الفرح، اهم شيء انه نجحت بيهم اثنيناتهم، يعني ما متاكد بس ان شاء الله اكون نجحت بيهم اثنيناتهم. مرت اللخ ما ضيع وقتي بالفلوقات وهاي وهذه الاجواء، وهسه لازم اروح اشوف لي مكان اصلي بيه العشاء. وهذا ال vlog كان يعني vlog انا اعتبره سخيف، اعتبره مو انه سخيف، اعتبره انه يعني ما بيه متعه وهيك حزين. هذا اسوأ vlog بحياتي كلها، اسوأ vlog بحياتي كلها. يلا الحمد لله على كل حال، رجعت لي السعادة شوية. هسه افتح السقف ونرجع البيت. الله يحفظ لي اياها السارون. اليوم شلون مطب، كنت دا امشي كلش سريع جاي من هناك، كيف كان يطلع قدامي مطب على غفلة وكان تنضرب من جوا بوف. مع انه لمعلوماتكم سارونا سيارة عادية يعني، بس انا احبها، موت عليها. يعني هيك لو بيدي اتزوجها ونجيب جهال، نجيب سارونات. يلا فرحان الحمد لله، رجع لي الفرح. شلون ما اعرف ليش رجع لي، ما أدري. اعتقد هذا علم تكساس، اي هو هذا علم تكساس اللي هو the Lonely Star State. ونسيت اقول لكم لو اني اغش واريد اغش، والله العظيم عندي الجرأة انه اغش الامتحان كله قدام الاستاذ وما اهتم، خاصة هنا بامريكا الاستاذ اصلا ما يباع بوجهك. كنت بالامارات انقهر واضوج، الكل 99% من الصف كلهم يغشون، والاساتذه ما يسوون كل شيء. هنا ما يسوون بعد اكثر، هنا هيك ما يهتمون اصلا عادي. فيعني لو اريد اغش كان اجيب كل الامتحانات A، بس الحمد لله اني ما معود نفسي على الغش، ودائما يعني لما ما عودت نفسي على الغش شوفوا شلون الله راسا عوضني وعاد لي الامتحان، ما كنت متوقع راح اعيد الامتحان. ودائما تجيني اشياء، قلت لكم يعني بهواية فلوقات تشوفوا تجيني الاشياء من حيث لا احتسب، يعني هيك كل شيء يتيسر لي لما اني امشي صحيح. فدائما امشي صحيح تصير حياتك صحيح، وصدق ما تصدق براحتك. خلصت صلاة، والحلو بهذا المسجد انه طلع ازدحام مو بس برمضان، طلع حتى بالايام العادية ازدحام، شيء كلش حلو اسعدني. والاحلى والاسعدني اكثر انه بيتنا الجديد يبعد خطوات قليلة عن هذا المسجد، يعني اقدر اتمشى له، اجيب ال bicycle مو اتمشى له. إنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاء ورجعت للبيت وراح اخذ لي غفوة وبعدين نقعد. سلام.